السلام عليكم اسويتمات منيح ان شاء الله يلقى خيك مليح نهار كيش نتشارك ملفي اقتصادي دغيا نتكنت باش سقنا وتقسيحشا ونو دي جال الحساسيه متجارين ني خويا توت متجارين داس زيرو متجارين يتزد سبحان الله تسقي خلاك خيم تاتي سخيم ولا كتيني براتي متجارين فانتي ديكي دي الطريقه نصدق من جديد سقيه تمنيخ ان شاء الله هذا شنو تعجب بسم الله. Voilà. تاسن حسان زي ملفي دي تاسن دي باش تسقى دي تاسن دي المغازا هاد تقنتني و بلس تهون السنت من داس تقنت على اخر سبحان ما شاء الله وتقسي حشا قشنت اذا باول مره قلت تتصاصخ دي يوتيوب مبراتي متجارين قاشن تمنيخ ان شاء الله هذه شنو تعجب بسم الله كيش نتقاسخ تست الصباح ما شاء الله بسم الله. لا ترد سبحان الله تست منيخ ان شاء الله شنو تعجب زويتما فانت ديك الطريقه باش ندير فيديو لا نقرا الطاس تمنيك ان شاء الله شنو تعجب ملا تعجبش تويت نتا جنتي جيم كومونتير عاوني تاع وصلتي تاريخيه ما خصنت باش نضرب من مشتي كاع على خير. بسم الله بسم الله كوماسي غادي حرامي النخ غاري بات فويتي ورنت صغيرتي داميين زي المغازا هقات فويتي قاشن تاع الزمر كنخبوا عاد حيت غايبرو طاوينو الزلط ربطوا غاريشه حتى وين وقت الطاس بات فويتي باش تقن قاشنت غاري كسخ ثلاثه متيناتين بات فويتي هون كيرن تاع البوطاز نتا الجيف نشد كرنت قلت لاقات نتا حاجه ديك السمطه موزي المغازا صافي تسنخ الخمار باش شويه الدفشه عفوا نستحمل 180 هذه تساوي 180 170 على حسب الفعران تسنخ مليح مره يموس تخمس ثلاثه عاد شتي شويه السكر خاصك شويه السكر كراميليزي غنكملو تعاود كيف صافي غادي حرامي لنا خاصو مره هاديك فراناتو صافي الاخرى هاديك لا كريم باتيسري من شو ديك ولا كريم باتيسري كلاسيك هاديك لا كريم وها غتزاق باش تسكير بسيطه سبحان ديجا كيراس تي حميجان واجب باسل يعني ما تستعاود الكخ على حساب شنو غتجيبو متجارين على حساب تواليت اقتصادي هاديك لا كريم هاديك تقريبا ديك فرانه كوماسي لا كريم يجنو كاسرون هذا سك لا كريم غريترونو شفاي حيت قرت مغامره خصك كنت تسقنت توصل دير وسط تقسم على حساب توصل على حساب لا طيي تاع الزون تقنت شي غريترونو شفاي اسكر السكر عادي هيك 2 3 4 5 6 درجين السكر حيت ريترون وشفاي يلا التسنيشان مايزينا 1 2 3 4 5 6 درجين مايزينا 6 عمر نورمال فرنت ها فاني ما راه غاش نتوان شكفناين باش تيفغي جهر لي صالح فاني ماشي جهر يلا يتزدني شان فاني تاجي باش نحنجان هكا نتشاوي فاني ما راه غاش نتشا ليكيد بنت السكر كطان ثلاثه نتشغلين فاني السكر وها صافي غتحرش غادي كراتو غازدقب صافي غنقشط تيحاول نخيعقب لا كريم يقيس دروس الزعفران باش غادي يبدل الكولور وصافي باش هذيك الكولور ناكلين باتيسري تورينت كولور اليمونتير
ديال خلاص دروست باش هذه كاع ما شناو لا كريم باتيسري تواليت كريم تحرشت حتى هذه هما اللي قبل لا كريم قشنت اقتصادي ني خصنا تقول مجارين ني خاقته لي غجي كلات مجارين ني خزوتش ملفي قشنت كيف صافي غادي سموض صافي غيرد في النجاره هذا الصفار غادي سموض خصك تجند كاسرون باش تقنت ورقشوح جند كاسرون باش غادي سموض حيت في النجاره باش تخلط من بعد يشطون جشت الزبده غير الزبده عادي وصافي الزبده اللي ديك مجاري هنا على ستكير قيم خاوط تمو تاع تفسير غير تفسير فوالا تخمي لي ستيم مجارين ولي الشار صافي او مليح السكر قد على حساب الذوق 6 طنجين وسنتاي ديال الله نيشان غادي تقدر تميزي عاد اونكور بلوس راني حتى شويه من السكر باش فريق 6 طنجين يتزدس نيشان تواليت السكر يتصوي حرير شويه تصن السكر نش صافي غتفيلمي خامو كونتاكت تواليت بشويه ديك القشوط غتشغل يصمد من بعد حتى غادي يصمد غاصدق ديال السكر حاين عادي ما قشنت باش ندير 350 غرام مني باش تقام ملفيه زيرو في مجارين ولا تكون مجارين قاع نورمالمون سمعت تقنت لو بلون اللي تحت نجي ملفيه تقنت صوفازن في مجات شمرار السكر نش الك اشفي كيما خدك غشوت وشفي حتى الصراخ لا كريم السكر الزوخ دروست حيت ما يمين يتك دغيان يتزدر دغيان انا 350 غرام من 300 غرام السكر راه غازينا كيما زين الكاسان وشفي توالى نتاقته حيت دغيان يتزدر بس تكنت ويا الطاس تكنت تنقيت خواض حتى غتحسرمت لا كريمي تاع الزوت دغيان اوكي ان فوندو تواليت لو فوندو نيك تاع 5 سقال يكلير كافي يكلير لي زيكلير باقا ماني تخاص تقند تصور خاطيني هو السن شعاد ما صوت قينت قشنت السكر وشفاي وهام براتي متجارين ولدي يجي الحساسيه من الجارين حيت جانا التصميم ذا وتتنفذ من الجارين صافي عقته كنت تخاوض حتى تحسرت فوندو يتعزد عند صافي وصلني خشام عقد صافي عقد صافي تحازق وتجنت هذه الطيطات حيت تزغد السكر شتي الثقماني تعجبني ديك خاص حيت ثمغه خدمت في شامبوسين لقاشنت مشيت توسع حيت جرت كاراميليزيت ورانت بغيت ننا واش ندير تجنت تحق حيت السيت خدمت سنان فرنسا يجي سنان مليح يجي حتى تجات شويت مي هو ماشي وحرقش صافي بسم الله لا كريم نيغير افاشنت هوب غتخلط شويت فرنت حيت عادي حما اوكي وزجي حتى هذه الصموده ديال قصحه مني عاود خطوره باش عاود يتفشو تيخف النص موجي ويا الطاس تواليت صافي خاص فارغ شويت سيجو حماره قشنت صافي هادشي خدناني والسنين خاص تصاصر خاص ندخلو باش تخف مسماره نيشان خاص فارغ لو ريست زعما تقنت لا كريمه مس شيكولا ني سبيكيلوز ني من زيت خصن طاوينو تجيب سن فاني سوني ديال جيخ فاني وها
صافي عاودت تسجوع خاص مره باش نتسنو نيت وتدخلوش جيتا تاع الخلا كريم توارنت كروستيونت غراس سكوا كاراميليزي جيتا تاع خشناش كل جنون في سيتك انت سموش اش نتا يعجب خاص دعم شويه باش يجيو على كريم مره اللي حليب الجن فوالا قشنت ريت لا كريمه ايدي فرنامون فوالا فوندوني ديال السكر بس كدروس الليمون باش هذاك السخطيط ديال الزيت باش حتى زيد الطاس ولكن ما راحش الليمون زمد ولا سازين الليمون تبقى خمانيت غير الليمون عزيزه كنت حتى ثا خشت طنجه تاع موطن قرام الليمون تخلط مليح ميمي توالنت السكر باش يسكس يزيتني تخلط شويه مليح هون الفرخ فوندوني الفرخ حيت لازم تجي شي دجاج فعلا شويه تعجب شي طاس دجاج تيبوظ حيت عجيبه هذيك خمس وشفاي وها الطاس تقنتي لاس وشفاي صافي خاص تسجل خمو مرات وانا مش تبغي ما شاء الله صافي حامل باش نتسجل مره هذه شويه من كراميل وني خصنو تيدكشاس كراميل هذيك الشيكولا هذيك شويه الشيكولا غتفسي واش سيق الخطوط ني الشيكولا ني بودغ غاز سيق باش سقان هذا سكنت شويه شفاي عقاش نطريق شويه ميكرووند باش تعقب شويه تفزر هذيك غير سطونجاج باش ونو غادي شان لا بوش ا دوي بالكريطه زوج تجي في نسيكينه صافي سطونجاج تا مو ها توالد غير سطونجاج صافي تخوض ختمو وها تفطر سبحان ما شاء الله صدق كنت تبريدين دروس ني خاصك نطاطس ني كني ديك السن اذا صاحي كنت كراميل تزيستا سبحان كراميل كيكون عريضه كراميل ازور كراميل هذيك مره فوالا راني غادي نجات من بطاطا موها نخشى نوزر نخشى داك الشوط شوف واش نتسخاري خوك خشى طازيخه تجي فين عاد وغاري بروق الطاس ديك نجي نغوتي ايوا شد كراسن وها شقاش نبارطاجي هذيك كيش نغوتينو خسرت الجنتامو انا تمشي توسا ما شاء الله بقات تجخمو خصنا تستعاود نتامو ديال الوسط وانا تستعاود تشاريد نمو يتحلي 16 شاريد نشد تجخمو وها باش نتسويحمات مني ان شاء الله هذا شي تعجب مرات عجباش نتي حامين خويا تنتشج نتا يجام كومونتير ابوني تا روسيت ديالي فياش انت تسروسي خلي روسيت تكري تا وينو لي غوتي ماشي ديك تمني ان شاء الله شنو تعجب هي بارطاجير ديك كيش نتي روسيتينو امشي نتكخ تمني خاش نتعجب مرات عجباش نتعافى كنت جنتا يجام بارطاجيت مرات خصني ديك الاستيقنشن شنتني خاطرات ان شاء الله يثما سويثما تمني خايكم يعجبني داكم تكخ بسلامه.